شوف ذي قار شقد بيها مواهب عظيمة، وهاي الطفلة صفنت ممثلين عمالقة. شلون؟ شوف. اسمي فاطمة رسول من محافظة ذي قار. يا هلا بنت ولايتي. موهبتي تمثيل، محضرة مشهد تمثيلي. ما شاء الله. أبلش؟ بلشي، صوتك عالي وخلنا نسمع. ماشي. يلا. يا يمه والله تعبت، وهذا الجو ما تعرفه، ما ادري حار ما ادري بارد. الله طب انا اشوف أن هذا ابني حميدان شو سوى. ولك حميدان، انه بشوف ريحه الجقاير رب تطق بالراس. هسه انا انظف البيت، انظف وساختي، انظف الجقاير مالاتي، والله مليت من عده انا ربي. ها اجاني، شوف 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 الطين، شوف الملابس. اجاني. قول ايش عندك؟ جايب لي مصيبة اكيد اكيد، لا تقول لي لا. بسم الله الرحمن الرحيم، بعدني ما طبيت. اكيد جايب لي مصيبة. هم تلقيتيني يما. قول ايش عندك؟ اريد 10. اقول لك حميدان اسمعني، انت لو تجلطني لو تنومني مستشفى، واحدة من الثنيين. يا انت مو امي؟ روح روح لابوك، روح لابوك. انت ما ابوي ما يعطيني. روح لابوك. رحت له. ادري عندي بنك انا، ابوك غير يشتغل. فدوى روح، فدوى روح لك. لا اكبر. ترى طالع اني. بو كلب. لا لا لا، ما كذب. طالع ترى، طلعت. هو ما ولا اريد.